السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، وكيف حالكم وكيف انتم وش اصبحتوا؟ انا اموري طيبة والحمد لله، وكل شيء على خير ما يرام. في عازل صوت بين الإدارة اللي بين حجرتي وحجرة علي من بعد ما تحول البارحة، لكن بعد ينسمع الصوت بالرغم من عازل الصوت. شيء من الفوانيل مالاتي ما بمكوايات زين، والبارحة اقول حق علي كولي فانيلتي، وطول النهار وانا لابس انها اتيرف بكبري اتحكى. فحسب نظهر من وقت دقيت له تليفون، قلت له علي تعال لي، ظهر من حجرتي وياني حجرتي، قلت له علي الحين عندي هالفانيلة كوها بالله عليك لين تسلم. والله يعزكم يوم دخلت الحمام ولاني اسمع صوت غريب فوايقت، قلت هي عسب شي ينبي البارحة طول النهار يشريني. قلت بصور لكم ما شاء الله الطريقة اللي كان يكوي فيها وفانيلتي، هالاساس اللي ينبي كان يشريني طول النهار. فيا ريت لو يا علي تكرر الموضوع اللي كنت بتعمله قبل شويه عشان اوري الجمهور السعاده اللي انا فيها. ما شاء الله ما شاء الله. علي خلاص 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 خلاص، ده شيله دلوقتي في الزباله على طول، في الزباله، ما فيه لا واحد ولا اثنين، كشره. يلا ليه ترميه؟ ارمي عقب هاي فعلت بلبسه. يلا يلا كشره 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 كشره، الله راس عدوان الله، كشره قلت لك يا علي. الحين المكوى هاي فيها بخار، انزين ما تستعملش البخار ليه؟ بس بيرمي البر، مش بيرمي على الحاجه اللي بكويها نفسها. عشان كده صباح الخير، صباح الخير. عاد الحين مالت الزقريته عاد هاي. اي والله شوف غير ما شاء الله فندق اللنتر بعد اكرام. وديها ما شاء الله دلة رسلان. يا حافظ يا سلام يا حافظ يا حافظ. سايرين الله يسلمكم نطالع موقع بنسير له المساء علشان اودي صلاح وياي، لازم اصير اشيك على المكان هل انه يروم صلاح يتمشى فيه ولا لا. صلاح اموره طيبه، يا غير المكان يعني اللي فيه مثل مطبات، الارض ما بمستويه، فيه زحمه زياده عن اللزوم، يتخاذى يوم يمشي فقير. هلا واحسن وقت حق زياره المكان هذا عقب المغرب، يعني تبين بانكوك كلها تشوفونها تحت، والمكان عليوي يعني. كان تبون الصدق ما بهاينه علي فانيلتي اني عقيت، ما بهاينه علي. رميتها صحيح؟ انا اخذتها عندي في الشنطه بتاعتي. قول. نحن وصلنا فندق يسمونه فندق سانت ريجنت، شيء مطعم زوما، جايين نتغدى في مطعم زوما. انا احنا الحين وين سايرين ناكل؟ مطعم شو اسمه؟ دوما زوما. سوما زوما زوما. إيه. زين انت حبيبي يا تتقر بعدنا ما تغدينا. ايه شو ماكل انت؟ ماشي بعد تجرب؟ قالوا ماكل 3 كيكات. لا واحد. واحد؟ كم كيكه اكلت؟ واحد. كذاب انت؟ كذاب انت كذاب وانا شكرا انا كذاب. لا واحد واحد. okay زين. ما شاء الله هالفندق في منتهى الروعه. هذا ابوي مدخل مطعم زوما. الحين صح؟ مبسوط؟ حلو مطعم؟ رقم 1؟ ايوه. وين صرت اليوم من الصبح لين الحين؟ ما اعرف. كيف ما تعرف؟ مول بس. اي مول؟ اي مول؟ انا صرت ادور لك مكان غاوي اليوم، صرت مكان ما يصلح لك، كله وايد في دري، بتطيح بتتكود وما شيء فايده. ما بي. ها علي اخبار الشوربه ايه؟ شبه نشرة الخشب. نشرة الخشب؟ حاطين عليها ميه وخلاص. صلاح شو اخبار الشوربه؟ مزبوط؟ إيه. طالعني عاده، مزبوط ولا ما في مزبوط؟ شو؟ زبوط بعد تقول لي شيء، شو تقول انت الحين؟ وما لحد حرمه بتسافر يوم الاحد. انت معانا الاحد. بتسافر ويانا نفس الطياره. الطياره ايه. ايوه. شو يقول الحين صلاح؟ يقول واحد هرمه. ايه. يوم الاحد سافر. ايه. ابو ظبي. ايه. بعد السلام عليكم انت. ايوه. وين شفتوها انتم؟ ستار بوكس. أيوة. بوس. ستار بوكس. شاطر صلوحه. صلاح؟ عارف صلاح حروفها ايه؟ اول حرف جاد. الدال، دال ايه؟ صاد. زاغس. المد بايه ده؟ الجالس. بالالف. ألف. يبقى حرف الايه؟ ألف. صاد. جالس. لام. الف. ألف. حاء. حاء. صلاح. صلاح. لغة ايه؟ صلاح. صلاح لغة. شو مدرس زين هذا؟ إيه. غبي ولا شوية؟ لا غبي. غبي وايد ولا شوية؟ غبي انا ولا شاطر؟ زادر. شاطر. شاطر. يعلمك؟ نعم. الاكل زين ولا ما زين اليوم؟ زين. رقم واحد. علي الاكل زين ولا لا؟ لا. ليه؟ اللي انا باكله ده. ليه علي ما عجبكش الاكل؟ ما بحبش السوشي انا والاكل اللي مش سوشي ده. في كان سوشي، حتى الشوربة ما كانش ليها اي طعم ولا اعرف شوربة. عاوز تاكل فين يعني؟ عاوز تاكل ايه؟ حاجة مفهومه. زي ايه؟ زي يعني مثلا لحم، فراخ، برياني. يعني لو تعزمت في المطعم ده مرة ثانية تيجي ولا ما تجيش؟ حاجة بس مش هاكل. مش هتاكل؟ لو الاكل كل ده تاني. الأبهة دي مش هتاكل؟ لا، الناس بتحب الاكل ده. شو بلا علي؟ مليون. صلاح مينون؟ بقل. علي مينون؟ إيه. حرام. بقلة. حرام بقرة. علي عاوز تروح فين؟ القهوة. ليه؟ عشان نشيش بقى ونشرب شاي وقهوة وكده ونقعد قعدة كويسة. صلاح ما بيحبش يروح شيشة. تروح شيشة صلاح؟ صلاح يبي يصاصرني. ها رمى صلاح. شو بلا؟ أنت وش الشيء وش الشيء لا. ها؟ يا حمار يا شاهد. صلاح. وش وش الشيء لا. حرام. حرام. إيه. بتشرب الشيشة حرام. لا. شو تبى؟ شاي بس. بس تشرب شاي، ما تشرب شيشة انت؟ لا. دو دو دو. هي زيدان. نار. إيه. الشيشة. ايه اللي يشرب الشيشة يروح النار. أيوه. بارك. شوف ها. اللي يشرب الشيشة يروح النار صح؟ إيه. زين وانت وين بتروح؟ شاي حمر شاي. انت بتشرب شاي احمر، لكن انت بتروح الجنة ولا النار؟ لا. تروح الجنة ولا النار؟ بابا شاي خبر. الجنة الجنة. دنا شاي. بتروح الجنة. ايه لان تشرب شاي. ايوه معلومة جديدة صراحة. ادي. ده عشان تكتب في الورقة عجبك الاكل ولا لا؟ هات لي قلم كده واعمل لهم غلط عليها كلها. ليه؟ مفيش حاجة ايه عجبتني خالص. شو باع باع باع. بيقرا المنيو يقول لك شاي قهوة. شو اقرا المنيو شو؟ شاي لا خلاص شاي. قهوة. الله شو؟ شاي شاي قهوة. جيلاتي. علاجي. ايس كريم. كلام. صلاح حلو الاكل؟ فنان رقم واحد؟ تو. تو قول لي بارك الله فيك. يلا يلا. عجبك الاكل ولا ما عجبك؟ جن جدا. كل يوم تجيبني هنا. كل يوم. جن لازم مطره. الفندق ولا اروع ياخذ العقل. وايد فنان الفندق، لكن اللي ما فنان فيه انك انت جيته. بس اهم حاجة انك انت جاينا. صلاح قول how are you؟ زين صلاح؟ يلا. فيل شاطر لونه ايه؟ ابيض. ابيض؟ شاطر. بنركبه؟ ها شو؟ هاي. هاي يا سلام بعد هاي؟ والله ما في النار بارد. صلاح تسوي انت؟ هي شو بتسوي؟ شو تسوي شرط صلاح تسوي؟ تاني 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 تاني. الدنيا ايه؟ بالليل؟ ضلمة ولا نور؟ لا لا ليل. ليل ولا ضلمة؟ والنهار نور ولا ضلمة؟ ها عبد الله انت تحب صلاح ولا لا؟ وكل يوم حبيبي صلوحه دوم تشوفه يعيبك؟ فنان صلاح. ها؟ قول انت بقى. لا لا. زمانها جاية. الحمد لله. جاية بعد شوية. واو. جايبة لعب وحاجات. علي شوف هاي الشوك يظهر من هذا شرات العسل اسمها فاكهة الملك. حتة وحشة قوي عشان كده الملك هيعملوا عليه انقلاب الجيش. يلا بسرعة. عمي شو بلاك؟ لا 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 لا. لا هذا يقول لا، علي يقول لا. خبله خبله. اضربه، اضربه اول. اضربه. طيب شباب تعالى امسك. هذا الحين وصلنا فندق المعاد. فندقنا والله من اجمل الفنادق، غير نمونه. يا ربي. بكره مساج مش النهارده. انت عايز النهارده ولا بكره؟ لا بكره. بكره مفيش مساج، لا النهارده ولا بكره. ايه مفيش يعني مفيش. ايه هو المساج اكل وشرب ولا ايه؟ منو؟ انت بتروح ابو ظبي؟ خليه يروح ابو ظبي؟ يلا روح ابو ظبي، جلب وجهك. برضه مفيش مساج النهارده. لا لا بسك حبيبي، كل يوم ريولك تقطع من كثر المساج كل يوم. بسك حبيبي بس. بس لا لا لا. بكره. علي يقول لا. اي حيوان ما يعرف. يوه حرام صلاح لا تقول حيوان. حيوان بس ليلة بس ليلة. الليلة بس. طب انا حيوان؟ انت اللي حيوان. فاتحة؟ اقرا الفاتحة. انت حافظ الفاتحة؟ ولا طيب يلا. خلاص. لا بسم الله الرحمن الرحيم. الحين اي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. وإياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا المغضوب عليهم ولا الضالين.